السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا فهمتوا في المره اللي فاتت هذوك لي لوا سورتو لا لوا نورمال. مي جوبونس نسيت في حاجه لا لوا نورمال. اليوم راح نعاودها فيه مش مشكل. دوكا راح نشوفوا ليشانتيوناج اي ليستيماسيون. نشوفوا قبل واش معناها كلمه ليشانتيوناج. جايه من ايشانتيون. ايشانتيوناج معناها échantillon معناها عينة. échantillonnage معناها on va diviser une population sur des échantillons de la même taille. واش معناها؟ par exemple عندنا une population كبيرة le peuple algérien 40 millions par exemple. احنا ما نحوسو على زعما نحوسو نديفيزوها هذه لا population على des échantillons de même taille. alors عندنا هذه لا population عندها لي بارامتر تاوعها لا مويان اي لي كارتيب كوني عارفينهم، عارفين ام وشحال، عارفين هذه السيغما وشحال. on va l'échantillonner sur des échantillons. échantillon 1 فيها des réalisations x1 x jusqu'à x1. n هي la taille de l'échantillon. et échantillon 2 x1 jusqu'à xn حتى échantillon k معناها عندنا k échantillon. alors هذه l'échantillon 1 عندها x bar 1، l'échantillon 2 عندها x2 bar x l'échantillon k عندها x bar k. هاد l'échantillon 1 كيف نحسبوا الاكس بار تاعها هي x1 plus x1 sur n. x بار 1 هذه الصغيرة هي x1 plus x1 sur n. مفروغ منها هذيك كيف نحسبوا الاكس بار مش مشكل. alors دركي هذا ليشانتيوناج واش راه يقول؟ النظريه تاع ليشانتيوناج دي مويان. احنا نهضروا على المويان. واش تقول هذه النظريه؟ تقول انه مي اكس بار اش معناها؟ معناها لا مويان دو سي مويان. المويان تاع هادو لي زيكس بار لا مويان تاعهم هي مي اكس بار، هي في نفس الوقت اكس بار كبيرة هذه اللي هي اكس بار عادي القانون تاعو حاجة اكس 1 بار زائد اكس 2 بار زائد اكس كا بار sur le nombre d'échantillons اللي هو ك في هذه الحالة. هذه التيورام تاع ليشانتيوناج واش تقول باللي لا مويان دو سي مويان هي لا مويان دو لا بوبولاسيون. معناها هذيك الام اللي راها الفوق داكوغ، معناها ما كان لها حساب والله تعود ديجا عندك الام تاع لا بوبولاسيون، معناها ديريكت اكس بار كبيره هي ام. داكوغ انا كاتبينها هنايا زعما واش لازم ندو من هاد لا تيورام هذه انه اكس بار ايكالا ام سيغما اكس بار هي سيغما سور راسين دو ان. هذه السيغما هي لي كارتيب تاع لا بوبولاسيون، يكون عندنا معلوم عدد سور راسين دو ان. ان هي لا تاي دو ليشانتيون. هذا لي كارتيب باش نلقاو لا فاريونس نديرو او كاري منا ونديرو او كاري منا ترجع لنا لا فاريونس دو لا بوبولاسيون سور ان. داكوغ. إذا تشفاو واش قلنا في لا تيورام سنترال ليميت، قلنا أنه كي يكونوا عندنا دي فاريابل دو ميم لوا باغ اكزومبل كيما هنا x1 بار زائد x2 بار هذونا دي ولاو عندنا دي فاريابل دو ميم لوا عندهم نفس الام وعندهم معناها نفس لا مويان ونفس لي كارتيب، قلنا مجموع تاعهم اللي هو اكس بار هذه الكبيره سوي اون لوا نورمال. قلناها في لا تيورام سنترال ليميت.
معناها هاي جات خدمتها لا تيورام هذيك. داكوغ اوكي. انا نعاودو معليش. قلنا اكس بار كبيره هذه هي هذا المجموع، معناها هي 1 sur كاع مش sur 1. معناها قلنا نومبر إيشانتيون اكس اي. قلنا كي تكون عندنا اون فاريابل تساوي مجموع دي فاريابل واحد اخرين مي من نفس القانون، عندهم نفس القانون. هذون لي زيكس اي هذون لي زيكس اي هذون اللي هما هذون اللي هما الاكس بار هذون اكس بار اي. داكوغ. قلنا كي تكون عندنا اون فاريابل تساوي مجموع دي فاريابل دو ميم لوا، هاد لا فاريابل جديدة اكس بار elle suit une loi normale. ها هي وين x bar suit une loi normale m sigma sur racine de 1. هذه مش مازال ماهيش لوا نورمال سونتري اي ريدويت. واش لازم باش نقولوا ليها لوا نورمال سونتري اي ريدويت لازم تكون هنا 0 هنا تكون 1. كيفاه نرجعوها 0 1 نديرو هاك x بار هذه نقصوا منها ام، هذه معناها رانا رجعناها سونتري، لازم نزيدو نرجعوها ريدويت نقسمو على سيغما راسين دو 1. هذه elle suit une loi normale centrée et réduite. D'accord. كملنا l'échantillonnage des moyennes. دوك نروحو كملنا l'échantillonnage des moyennes. دوك نشوفو l'échantillonnage des proportions. كيما قبل عندنا une population عندها بارامتر تاعها P connu. P هي احتمال proportion احتمال. هاد لا population راح نقسموها على des échantillons de taille n كيما قلنا قبل نفس الخدمة n la taille de l'échantillon. دركي ما نهتموش بلي موين كيما قبل، نهتمو بلي بروبورسيون. échantillon 1 عندها بروبورسيون تاع f1، échantillon 2 f2، échantillon k fk. دركي نروحو نديرو لا موين تاع هاذونا لي بروبورسيون اللي هو مي اف. اسمه مي اف كيما قبل مي اكس بار، هنا مي اف معناها لا موين تاع هاذونا لي بروبورسيون هي مجموعهم على لو نومبر ديشانتيون. عارفين؟ الوغ دركي في التيورام تاع ليشانتيوناج دي بروبورسيون تقول هاك، تقول بلي لا موين دي بروبورسيون هو نفسه P la proportion de la population اللي ديجا عارفينها وشحال égal à F. معناها F هذه d'accord. واش قلنا مي F اللي هي la moyenne des proportions هي la proportion de population. d'accord. l'écart type des proportions sigma F هي racine F fois 1 moins F sur n. قانون يتحفظ d'accord. racine F moins 1 moins F sur n. درك كيما قبل قلنا انه المجموع تاع دي فاريابل يكونوا من نفس لا لوا. هاد لا فاريابل جديده اللي هي المجموع elle suit une loi normale de paramètre f et racine de f fois 1 moins f sur 1. هذه لوا نورمال برك ماهيش لوا نورمال سونتري اي ريدويت. باش نرجعوها سونتري اي ريدويت نديرو كيما قبل f moins
moins f htf اللي هي la moyenne هذه sur l'écart type اللي هو racine f moins f sur 1. هذه elle suit une loi normale centrée et réduite. D'accord. l'échantillonnage هذا واش فيه نورمالمون؟ انا نسيت ما درتش اكزامبل. معليش اذا كاش مشكل ولا حاجه قولوا لي في الكومنتار. نروحو درك l'estimation je pense elle est plus importante que l'échantillonnage. l'estimation اللي درت اكزامبل على كل حاجه منها راح تكون اسهل ان شاء الله. l'estimation عندنا دو تيب فيها estimation ponctuelle et estimation par intervalle de confiance. نروح نشوفو كل وحده واش تقول. l'estimation ponctuelle l'estimation عكس l'échantillonnage. estimation عكس l'échantillonnage. d'accord عكسها واش معناها؟ في l'échantillonnage كنا نروحو من une grande population des échantillons des échantillons petites que la population. mais في l'estimation العكس نروحو من un échantillon petit حتى une population. واش معناها؟ دركي كيما نقولو la population algérienne كبيرة. par exemple درسو le taux de cholestérol le taux de تو خلاص ندرسو اي حاجه على la population algérienne. mais راح نشوفو كامل la population مستحيل. معناها زعما تشوف 40 مليون شخص كاملين je pense impossible. alors واش نروحو نديرو؟ نروحو نجبدو من هاد la population ان échantillon مش نخيرو ان échantillon وخلاص تكون مدروسة حسب معايير هاد ليشونتيون نخيروها. مي باغ اكزومبل تكون تدرس فلوتو دو كوليسترول مش تجيب كاع زعما لي فيو نو راح تخرج لك ريزولتا غلطة اذا جبت زعما من فئة معينة. نو لازم تجيب هاد ليشونتيون بحيث تكون تشبه لا بوبولاسيون في التركيبة تاعها. داكوغ هاد ليشونتيون عندها دي بارامتر كونو اللي هما x bar s1 bar f la moyenne la variance et la proportion كونو عارفينهم. داكوغ عارفينهم واش معناها؟ في ليكزارسيس يقولها لك يقول لك x bar égale S1 au carré égal ولا F égal عارفينهم. ولا يمد لك باغ اكزومبل لي دوني تاع هاد ليشونتيون يمدهم لك وتحسب x بار وحدك والS1 au carré وحدك والF وحدك. مي لازم هو يمد لك حاجه يمد لك لي دوني ولا يمدهم لك محسوبين. داكوغ هذه هي ليشونتيون. نحاوسو نلقاو هذونا حنايا تاع لي بارامتر تاع لا بوبولاسيون وكأنه رايحين نديرو تعميم. احنا عندنا تاع ليشونتيون نروحو نعموهم على لا بوبولاسيون بصح ماشي نعموهم هاك وخلاص. كاين دي لوا قلنا كاين دي لوا. هاد لي لوا واش يقولوا؟ قبل لا بوبولاسيون لي بارامتر تاعها هما ام اس بريم او كاري اي بي. معناها راح نحوسو على هذونا حنايا. هذونا راهم استيمي. l'estimation ponctuelle واش تقول لك ان la moyenne de la population اللي هو m هو نفسه x bar تاع l'échantillon. d'accord s prime au carré هو n sur n moins a s au carré.
اس او كاري هذا هو تاع ليشانتيون. داكوغ. هذا اس بريم نسموه لو ميور استيماتور. كاين استيماتور واحد اخر بصح ماهوش لو ميور. داكوغ. حنا نخدمو بهذا بلو ميور. مش نحوس ندخل في الديتاي خاطرش يدوخو شويه. معناها هذا ليسونسيال. اس بريم او كاري هو 1 sur 1 moins 1 اس او كاري. لا بروبورسيون هي اف. بي تاع لا بوبولاسيون هي اف تاع ليشانتيون. نروحو نشوفو اكس بار تاع ليشانتيون. نروحو نشوفو كيفاش يتحسبوا لي بارامتر تاع ليشانتيون اذا ما مدوهملناش محسوبين. كيما اكس بار يتحسب نور اكس بار قانون عادي هذاك اكس بار ايكال 1 sur 1 la somme des x i حتى من ان داكوغ. هذا نعرفوه دركي. هو يصرى لهم بروبليم في الاس او كاري ما نعرف علاه. نروح نشوفو اس او كاري هذا تاع ليشانتيون كيفاش يتحسب. يتحسب هاك اس ان او كاري سيتها. قلنا اس ان او كاري هو 1 sur n la somme des xi au carré. هذا نحسبوه قبل هذا المجموع sur n. après نقصو منه x bar au carré. d'accord. x bar قلنا هي 1 sur n la somme des xi. هذه تاع ليشانتيون اس ان au carré تاع ليشانتيون. كيف نحسبوه هاك la somme des xi au carré sur n moins x bar au carré. كما قلت لكم تاع ليشانتيون سوا يمدولك محسوب يقولك اس ان او كاري ايكال قيمه يمدهالك، ولا يمدلك لي دوني يمدلك لي زيكس اي هذونا باغ اكزومبل 10 يدوني هكذا. كنت هادو هما لي زيكس اي. حنا نحسبوا الاس ان او كاري نورمال قانون هذايا. داكوغ. هذه هي l'estimation ponctuelle. شوفوا exercice عليها. On a administré un traitement antidépresseur à 1197 patients souffrant de dépression résistante. Après 28 jours de traitement, on a observé une amélioration de l'état clinique pour 1113 patients. Les questions: définir la variable étudiée, préciser son type ainsi que ses paramètres, estimer ponctuellement la proportion d'amélioration de l'état clinique. D'accord. راح نحلو هذا l'exercice. définir la variable étudiée. درك واش نروح نشوفو حنايا. مدلنا قالك عندنا 1197 patients يسوفروا من une dépression résistante. بعد 28 يوم دو تريتمون لاحظنا تحسن تاع 1113 patients. définir la variable étudiée. دركي لا variable وشنو هو l'état clinique تاع هاد لي باسيون سوا تاميليورات سوا نو. واش معناها؟ كي نشوفو حنا هاد المره الاولى زعما على ان باسيون باك باسيون واحد سوا تاميليورات ليطا نتاعو ولا نو. واش معناها؟ هنا يجي في بالنا هذاك لا لوا اللي حكينا عليه في لا فيديو بريسيدونت لا لوا دو برنوي سوا تاميليورات سوا نو. واش معناها اكس هنا وشنو هو l'amélioration de l'état
لينيك ياك. دركي إكس عندو قيمتين، قلنا سوا تأميليوغات سوا نو. تأميليوغات شمعناها؟ هي السوكسي نورمالمون، مادام ذكرها في التمرين حكى على لاميليوغاسيون محكاش العكس، معناها لاميليوغاسيون هي اللي نمدولها قيمة أن هي لاميليوغاسيون. زيرو العكس ياك. في التمرين كان قال كان ما قالش لاميليوغاسيون، كان قال مثلا لاحظنا التدهور ولا ليسونسيال، ماهيش لاميليوغاسيون العكس تاعها. هنا تكون الاخرى هي نيميرو 1 ولاميليوغاسيون هي زيرو. داكوغ، اللي يقولها في التمرين هي 1، انا اللي راه مهتم بيها هو هي السوكسي بالنسبه ليه. داكوغ. درك رانا نجاوبو في السؤال ديفينيغ لا فاريابل étudiée، هذه نسموها اكس طيله باغ اكزومبل هاك. مي احنا ما عندناش ان باسيون واحد، عندنا 1197 باسيون. اش معناها؟ نعرفوا لا فاريابل اكس كبيره هذه هي لو نومبر d'amélioration، خلاص اختصارا يعني. معناها شحال واحد راه تحسن، ماناش نهضروا على عبد واحد، حنا عندنا 1197 عبد. داكوغ. دركي اكس القيم تاعو هي من 0 جوسكا ان هنا وشحال هي 1197. واش نقولوا على اكس؟ اكس سوي لوا بينوميال. قلنا ان بي الان وشحال هنا 1197، والبي وشحال؟ البي هي لا بروبورسيون تاع واحد، البي هي بي دو هي البي واش تساوي شحال؟ قلنا عندنا واحد اميليورا، قال لك on a observé une amélioration de l'état clinique pour 1113 patients. واش معناها 1113 باسيون من 1197 تاميليورات ليطا نتاعهم؟ معناها بي هي 1113 ل 1197. نرجع نكتبوها هنا 1113 على 1197. هذايا الجواب تاع لا كيسيون ديفينير لا فاريابل étudiée. نروحو دركي بريسيزي سون تيب. انسي بريسيزي سون تيب بريسيزيناه هو لوا بينوميال. ainsi que ses paramètres. نشوفو لي بارامتر تاعو. لي بارامتر يكون l'espérance la variance. l'écart type هو الغاسين تاع la variance. l'espérance تاع في لا لوا بينوميال قانون قلنا هو ان فوا بي. ان هي 1197، بي هي 1113 sur 1197. داكوغ. هذه هي ليسبيرونس. نروحو لا فاريونس هي ان بي و ان موان بي. واش معناها؟ هي 1113 sur 1197 فوا ان موان بي هي 84 sur 1197 فوا ان اللي هي 1197. حساب نتيجة كي راك تخرج 78.1. l'écart type هو حاجة لا racine de la variance racine تاعها.
دركي هو مش هذا السؤال مهم. السؤال المهم هو الزاوج تاع estimation ponctuelle. قالك estimer ponctuellement la proportion d'amélioration de l'état clinique. l'estimation ponctuelle تاع la proportion واش قلنا هي، نرجعو نشوفوها، هي هذه. قالك P هي الF. داكوغ، هذه البي هي الF. داكوغ. نروحو للسؤال الزاوج، هذا نجاوب عليه. دركي بي قلنا هي F. قبل راني سميتها بي هذيك، معليش نسموها F باش ما تخلطوش التسميات. حتى وهذيك البي راها تاع لا لوا بينوميال اسمها بي هذاك، معليش مش مشكل نسموها F. كي بي هي الأف. اف حنا حسبناها قبل، اش لقيناها هي 1113 ل 1197. داكوغ، هذه هي الاف. واش معناها؟ البي هي 1113 ل 1197. كذا الجواب. هي اسهل حاجه هي تاع لا بروبورسيون. داكوغ. اذا كاش بروبليم قولي. نروحو دركي l'estimation par intervalle de confiance. L'intervalle de confiance pour la moyenne اسمه ICM. حاجة في الانترفال دو كونفيونس ما كانش انترفال دو كونفيونس ونسكتو، لازم نزيدو حاجة واحدة أخرى اللي هي الانترفال دو كونفيونس avec un risque. هذا الريسك نسموه ألفا، والله نيفو دو كونفيونس 1 moins ألفا. داكوغ، معناها إذا قالك ان ريسك راهو ألفا، إذا قالك نيفو دو كونفيونس راها هي 1 moins ألفا. داكوغ. دركي نحتاجوها هذه. في الانترفال دو كونفيونس بور لا مويان عندنا دو كا، سوا يكون سيغما كونو ولا انكونو. لو كا تاع سيغما كونو، الانترفال واش يكون x بار بلس موان z فوا سيغما سور راسين دو ان. هذه واش معناها هذه الكتيبة؟ معناها x بار ناقص z وسيغما راسين دو ان ومنا بالزائد x بار زائد سيغما زائد سيغما راسين دو ان. داكوغ. الاكس بار سوا يمدولك يقولك x بار إيكال كذا، سوا يتحسب. كيفاش يتحسب؟ قانون تاع لا سوم، هكا 1 sur 1 لا سوم دي زيكس اي، معناها هو يمدلك لي زيكس اي ودير لا سوم. سوا يمدولك قلنا هذه السيغما، قلنا السيغما كونو معناها يمدها لك في التمرين. ان هي لا تاي ثاني يمدها، الزاد هي اللي شوي فيها خدمة. نرجعوا للوا نخدموا بلي تابل دركي. هذه الزاد عندها اون اكسبرسيون تتحفظ، هي 2 في لي زاد ناقص 1 تساوي 1 ناقص ألفا. 1 ناقص ألفا، هذه 1 ناقص ألفا هي النيفو. معناها إذا مدلك قال ألفا باغ إكزومبل مدها لك 5%، معناها 1 موا ألفا وشحال هي 95%. ياك؟ داكوغ. الألفا عادة يكون صغير، ألفا يا 5% يا 10%، في هذه شوية. أنا ما يجيش كبير ياسر لدرجة 50%، ولا أصلا ما ولاش انترفال دو كونفيونس. هذا الغيسك شغل هو وكأنه هذاك المجال تاع الارتياب. داكوغ.
معناها شحال ممكن انه يكون الانترفال غلط. 5% 5% مش حاجه، معناها عادي، بصح 50% ولا حاجه راها ياسر، ما ولاش انترفال دو كونفيونس اصلا. واش قلنا هذا الريسك يكون صغير الرقم، داكوغ. اما النيفو دو كونفيونس يكون كبير، حاجه هي ا موا الفا اصلا. نكملو، قلنا هذه 2 في دي زد ناقص 1 تساوي ا موا الفا. درك نحلو ليكزارسيس ونشوفو هذه كيفاه. هذه الزاد قالك راها بلي هي اكس باغ موا ان سيغ سيغما دو قاسم دو ان. هذه ما معناها في الحل ما عندكم ما ديروا بها، معناها اعرفوها وخلاص، داكوغ. باغ اكزومبل في كيسيون تيوريك تي والله كيما هذاك اصطلاحا نقولوا زاد هذه راهي اكس باغ موا ان سيغ سيغما قاسم دو ان. elle suit une loi normale sont très réduite. واش معناها؟ هذه الزاد هذه راح نجبدوها من لا لوا نورمال. واش شكون الانترفال هذا؟ اكس بار زائد ناقص تي فوا اس بريم ان سو راسين دو ان. اس بريم ان هذه هي ليستيماتور تاع سيغما. هنا سيغما قلنا انكوني ماناش عارفينه، الوغ اس بريم هي ليستيماتور تاع سيغما. كيما قبيل سوا يمدوهلك سوا يتحسب. هذا درك نشوفو هذه العفسه جديده ما تعرفوهاش. تي ان موان زا ايكال اكس باغ موا ان سيغ اس بريم ان سيغ راسين دو ان. دركي في لا لوا نورمال واش تكون عندنا في المقام؟ تكون عندنا سيغما، مي هنايا عندنا في المقام اس بريم ليستيماتور تاع سيغما. الوغ هذه ما يبقاش اسمها لوا نورمال، تتبدل، ماهيش لوا نورمال. هذه السوي لوا دو ستودنت. هذه تي ان موان زا سموها ستودنت ا ان موان زا دوغري دو ليبرتي. كنا نلحقوا لا تابل نشوفوا واش معنى هذه ان موان زا دوغري دو ليبرتي. هذه الان هي لا تاي ما تبدلتش، مي ان موان زا سموها دوغري دو ليبرتي. في ستودنت داكوغ قلنا هاد الاس بريم هي ليستيماتور يتحسب ولا يمدوهلك. ان هي لا تاي، هذه التكفى راح نجبدوها من لا تابل دو ستودنت. ليكسبرسيون تاعها كيفاش نجبدوها هذه تي هي احتمال تاع تي ان موان زا اكبر من تي هي الفا سور دو، داكوغ. هذه يشدوها كيما راها دركي في ليكزارسيس. دركي نشوفو كيفاش نحسبو. نروحو لو كا تاع سيغما يكون انكوني. نشوفو ليكزارسيس دركي. On suppose que le taux de cholestérol X d'un individu choisi au hasard dans une population donnée suit une loi normale. Sur un échantillon de 100 individus, on constate la moyenne des taux observés et X bar égale à 1,55. On constate aussi une variance corrigée, l'estimateur corrigé, variance corrigée S' au carré, l'estimateur. égal à 0,25. واش معناها هذه اس بريم كاري؟ معناها رانا في لو كا تاع سيغما انكوني. دوني ان انترفال دو كونفيونس بور لا مويين او نيفو دو كونفيونس 0,95. نروحو قبل نجبدو لي دوني. ان échantillon de 100 individus واش معناها؟ ان égal à 100. on constate la moyenne des taux x bar égale عندنا x bar ثاني x bar la variance corrigée عندنا ثاني
pour la moyenne au niveau de confiance وين قلنا الريسك هو ألفا niveau de confiance هو A moins ألفا. داكوغ دركي نلقاو الانترفال تاع لا مويان. قلنا عندنا دو كايك قبال سوا سيغما كوني ولا انكوني. هنا السيغما راه انكوني علاه خاطرش مدولنا الاس بريم مدولناش سيغما. الوغ راح نخدمو بهاد لا لوا هادي تاع تي تاع ستودنت. اش معناها الانترفال هنا؟ واش راه يساوي؟ الانترفال دو كونفيونس بور ام هو x بار تي فوا اس بريم ان sur racine de 1. اس بريم عندنا اس او كاري نورمال نديرو لا راسين تخرج اس بريم. اكس بار عندنا تي راح نلقاوها. قلنا تي شني ليكسبرسيون تاعها؟ هي بي لي تي ان موانز 1 اكبر من تي تساوي الفا سور 2. بي لي تي ان موانز 1 اكبر من تي على الفا سور 2. اش معناها؟ لازم قبل نلقاو هاد الالفا وشحال. حنا عندنا ا موا الفا تساوي 0.95. واش معناها الفا واش راه تساوي؟ 0.05 ياك. واش معناها الفا سور 2 واش راه تساوي؟ الفا سور 2 تساوي 0.25. واش معناها؟ ان نعوضوها بقيمتها. ان عندنا هي 100. واش معناها؟ بي دي تي ان موان 100 ناقص 1 99 تي 99 أكبر من تي تساوي 0.25. دركي كيفاش رايحين نلقاو هاد القيمة نتاع تي؟ نروحو لا تابل دو لا لوا دو ستودنت. نروحو نشوفوها قبل لا لوا دو ستودنت اش تحكي. هذه هي لا لوا دو ستودنت. نروحو نشوفو هاد التمثيل تاعها قبل تشبه لا لوا نورمال شويه. مي شوفو هذا اللاغ اللي راه مضلل هذا اللاغ هذا واش راه يمثل؟ هو زعما اكبر من تي. معناها بي واش قلنا هذا اللاغ راه يمثل بي لي تي اكبر من تي. معناها تاع اكبر. معناها وكان جات في ليكزارسيس حنا اللي قبيل عندنا بي لي تي اصغر من تي والو لازم نرجعوها اكبر. داكوغ انه لازم بي لي تي اكبر من تي كيما رانا لقينا حنا قبل في ليكزارسيس. ليكزارسيس تاعنا واش فيه؟ عندنا الان موانزا هي 99. معناها لا دوغري دو ليبرتي هي 99. واش معناها؟ ها هي وين لا دوغري لي دوغري دو ليبرتي هما 1 2 3 حتى شني اخر قيمه نورمالمون هي 100. اخر قيمه هي 100. حنا عندنا 99 في هذا ليكزارسيس. معناها هنا وين هنا في 99 دوغري دو ليبرتي 99. الالفا سور 2 هي 0.025. واش معناها؟ نرجعو نشوفو لي فالور هذوكا 0.025 وراه هنا 0.2 0.1 0.5 0.025 ها هي وين. واش معناها؟ نديرو اسطاتور كي نهبطو في هذا العمود مع دوغري دو ليبرتي 99 رانا هنايا. واش معناها؟ هذه هي القيمه هذه.
داكوغ، فهمتو؟ اوكي ستودنت ما فيها والو، هذا مكان، هذا الاستعمال تاعها برك. واش معناها تي وشحال لقيناها؟ هذه هي قيمة تي 1.984. معناها تي لقيناها 1.984. خلاص تحل المشكل. برك نرجعو نعوضو في الانترفال عادي. اش معنى هاد إيسيام هذا وشنو؟ إكس بار هو 1.55 زائد ناقص التي لقيناها 1.984. إس بريم هي غاسين 25 على غاسين دو ان اللي هي 100 غاسين 10، ونحسبو باش تخرج الريزولتا. تخرج 1.45 1.64. معناها الآن راها تنتمي لهذا المجال. هذا هو l'intervalle de confiance pour la moyenne dans le cas où sigma est inconnu. هذا مكان نورمالمون مش حاجة. نروحو l'intervalle de confiance pour la proportion avec un risque alpha ولا au niveau de confiance 1 moins alpha. اش راه يقول هذا الانترفال؟ هو f تاع ليشونتيون plus ou moins z fois racine f échantillon fois 1 moins f échantillon sur n. قانون بالمناسبة هاد القوانين قاع راه عندهم دي ديمونستراسيون، مي معناها اتكثروا على رواحكم بلي ديمونستراسيون، يدوخوكم يعني هاك خير جبونس. قلنا اف ايشانتيون تكون عندنا في ليكزارسيس حق رانا نديرو في استيماسيون، معناها لي بارامتر تاع ليشانتيون راهم كونو، مازلنا في الاستيماسيون ما خرجناش منها. المبدا هذاك تاع انه تاع لي بارامتر تاع ليشانتيون يكونوا معلومين، ونحوسو على لي بارامتر تاع لا بوبولاسيون. لي بارامتر تاع ليشانتيون كيما اف ايشانتيون معلوم، سوا يمدولنا قيمه سوا يمدلنا لي دوني تاع هذيك ليشانتيون وحنا نحسبوه. الآن هي لا تاي، الزاد هي دوك كيفاش نلقاوها كيما قبل 2 في لي زاد موان زا هي ان موا الفا. هذا الزاد راه هي اف موا اف بوبولاسيون سو راسين دو اف بوبولاسيون فوا ان موا اف بوبولاسيون سو ان. هذا الزاد السوين والنورمال سون تري ريدويت. واش معناها؟ معناها هذا الزاد رايحين نجيبوها من لا تابل دو لا لوا نورمال. داكوغ. نشوفو اكزارسيس عليها بركي. Dans le cadre d'une étude sur la santé au travail, on a interrogé au hasard 500 salariés de différents secteurs et de différentes régions de l'Espagne. بالمناسبة كانت لا فرانس هنا وبدل تاعي. alors normalement راهم يتشابهوا l'Espagne ولا فرانس في لي دوني. 145 d'entre eux déclarent avoir déjà un harcèlement moral au travail. Donner une estimation de cette proportion par un intervalle de confiance à 90%. 90% raha le niveau de confiance, ماهيش le risque. On a le risque يجي un nombre petit, 5%, 10%, d'accord. نروحو دركي نخرجو لي دوني.
les données, on a interrogé au hasard 500 salariés. Je معناها la taille هو 500. 145 d'entre eux déclarent avoir un harcèlement moral. Ok. Donc il y a donné une estimation de cette proportion. Nous avons l'intervalle de confiance de la proportion ou f تاع l'échantillon plus ou moins z fois racine f sur 1 racine de 1. عارفينها هذه. درك لازم قبل نخرجوا f تاع l'échantillon وشنو. اش معناها لازم نعرفوا لا لوا اللي راها هنا وشنو. قال on a interrogé au hasard 500 salariés. 145 منهم déclarent avoir déjà un harcèlement moral au travail. اش معناها 145 déclarent باللي يتعرضوا un harcèlement moral. اش معناها سواء عندهم تعرضوا للharcèlement سواء non. اش معناها واش يجي في بالنا لا لوا دو برنولي. اش معناها قيم x 1 ولا 0 1 ولا 0 1 تاع الارسلمون بيسكو حكى على الارسلمون في التمرين معناها هو مهتم بالارسلمون كاين ولا ما كانش ارسلمون هنايا سينو داكوغ مي هنايا ما حكاش على ان سالاري واحد حكى على 500. اش معناها هنا كاين لا ريبيتيسيون تفكروا لا لوا بينوميال اش معناها x هو لو نومبر d'harcèlement باختصارا يعني d'harcèlement اش معناها باش نقولوا الان هي 500 البارامتر الزاوج اللي هو الاف تاع ليشونتيون اللي هي البي بعباره اخرى البي تاع لا لوا بينوميال الاف هذه واش راها تساوي الاف هي لا proportion des salariés qui ont un harcèlement moral au travail. اش معناها هو النسبه تاع هادو لي سالاري اللي تعرضوا للارسلمون شحال نسبتهم هو عددهم 145 مي من لا سوم هي 500 اش معناها لا بروبورسيون واش تعود هي 145 على 500 اش نقولوا x في une loi binomiale n 500 f 145 على 50 داكوغ لقينا الاف تاع ليشونتيون درك نروحو نخرجو الزاد نيفو دو كونفيونس عندنا هي 90%. نروحو نشوفو العبارة تاع الزاد قبل واش تقول العبارة تاع الزاد ها هي وين 2 في لي زاد موان زا يقال 1 موا الفا قلنا 2 في لي زاد ناقص 1 يساوي 1 موا الفا 1 موا الفا هي وشحال هي 95% قالها اللي هي 90% اللي هي 0.9 ياك درك كي نخرجو 2 في لي زاد شراه الفيليزات شراه تساوي عندنا 2
زاد موازنة تساوي 0.9. في لي زاد راه تساوي 0.9 زائد 1 على 2. كي نحسبوها تخرج 0.95 ياك. نروحو لا تابل دو لا لوا نورمال دركي باش نلقاو القيمة نتاع زاد. في لي زاد راها 0.95 داكوغ. هذه اللي ما قلتهاش في لا فيديو بريسيدونت، انه لا لوا نورمال تخدم في بي لي زاد اقل من زاد. هذا اللي معناها هذا داكوغ. واش معناها؟ منها اذا في كاش اكزرسيس ولا لقيت بي لي زاد اكبر من زاد لازم ترجعها بي لي زاد اقل من زاد. راني قلتها المره اللي فاتت مي ما قلتش علاه بيسكو هذه لا تابل تخدم باقل من. اوكي نروحو دركي نخرجو قيمة زاد. احنا لقينا انو في لي زاد تساوي 0.95. واش معناها؟ نروحو هنايا في هذه الداخل هنايا 0.95 وراكي 0.95 0.95 ها هو عندنا هذو زوج 0.95 نخرج قبل هذه 0.95. دركي لازم نخيروا القيمة الأقرب. كفاه شو هنا 0.95 0.5 وهنا 0.94 95. هنا راهم زعما الفرق بينهم وبين 0.95 كيف نورمالمون. نخيروا وحدة وخلاص. خيروا 1.64 هي ما تخرجش الفرق كبير معناها عادي. اش معناها؟ هنا لقينا قيمة تاع الفي لي زاد هي 0.95. احنا نحوسو على قيمة الزاد هي هذه. الفي لي زاد هي هذه 0.95 ولا 0.94 95 معليش مش مشكل. هذه نروحو نديرو اسقاط ونشوفو الزاد وشحال. الزاد القيم تاعها هي هذه وهذه مجموعهم. هذا اللي في هذا السطر اللي في هذا العمود. نروحو نديرو اسقاط. حنا وشحال هذا العمود واش فيه 0.04 وهذا السطر واش فيه 1.6. واش معناها قيمة زاد هي 1.6 زائد 0.04 اللي هي 1.64 داكوغ. واش معناها؟ زاد تساوي 1.64. لقينا الزاد معناها نرجعو نعوضو في الانترفال. نعوضو في هذا الانترفال باش تعود السي بي هذه تعويضات عادي. نعوضو الزاد ب1.64 والاف ايشونتيون نعوضوها بقيمتها ونحسبو حساب واش تخرج 0.25 0.32. إذا كاش خطأ في الحساب اسمح. بالمناسبة الزاد هذه كيف حسبناها في هذا لو كا تاع الانترفال دو كونفيونس بور لا بروبورسيون نفسها الطريقة نطبقوها في الانترفال دو كونفيونس بور لا مويان في لو كا وين تكون سيغما كوني. نفس العبارة أصلا عندنا 2 في لي زاد موان زا إيكال 1 مو ألفا
نديرو نفس الخطوات هذونا ونلقاو الزاد من لا لوا لا تابل دو لا لوا نورمال عادي كيف داكوغ. نروحو لانترفال دو كونفيونس بور لا فاريونس. عندنا دو كا انكوني ولا انكوني. شوفو انكوني واش يكون الانترفال 1 n fois sigma chapeau au carré sur C2, 1 fois sigma au carré sur C1. sigma au carré واش تساوي؟ هي 1 sur 1 la somme des xi moins 1 au carré. الام يكون عارفينها. alors واش نديرو؟ xi نقصو منها 1 كل xi نقصو منها 1 نديرو مربع نقسمو على ان. داكوغ هذا قانون تاع سيغما شابو او كاري. دركي بروبليم في سي دو سي ان راها هي لا تاي عارفين سي دو سي ان كيفاه راح نلقاوهم. دركي هنا واحد لا لوا جديده اسمها لا لوا دو كي دو. هاد لا لوا دو كي دو دركي نشوفو كيفاش نخدمو بها. جو بونس نسيت حاجه هنايا. الان هنايا هي صح كاع كي هذه كيفاه نقراوها كي دو ا ان دوغري دو ليبرتي تشبه لي ستودنت في الدوغري دو ليبرتي بصح هنايا ان دوغري دو ليبرتي. داكوغ معناها لا تاي كيما راه ما نقصوش من واحد. هنا قال بي لي كي دو ا دوغري دو ليبرتي ان اكبر او تساوي سي دو هي الفا سور دو. والبي دو كي دو à 1 degré de liberté أقل من C1 égale alpha sur 2. داكوغ. دركي كيما راهم هاك زعما رموز ما نقدروش نشرحو بهم لا طابل في ليكزارسيس دركي نشرحو كيفاش نخدمو بها. داكوغ. هاد القانون يتحفظ. نروحو لا موين انكوني سيغما او كاري واش راها ترجع 1 moins 1 S prime n au carré sur C2 الجهة الأخرى n moins 1 S prime au carré sur C1. اوكي S prime au carré هذه وش هي 1 على n ناقص 1 la somme des xi ناقص x بار au carré. تشبه اللي قبل مي هنا 1 على n ناقص 1 وهنا 1 على n برك وهنا ناقص n وهنا ناقص x بار. علاه ماهيش n بيسكو n انكوني معناها بدلناها بالاستيماتور تاعو. داكوغ الاكس بار هي الاستيماتور تاع n. هذه اس بريم او كاري نحسبوها حساب عادي اذا ما مدوهاش محسوبه يعني نحسبوها بهذا القانون. سي دو سي ان تشبه اللي قبل مي قبل كي دو ا ان دوغري دو ليبرتي هنايا كي دو ا ان موانز دوغري دو ليبرتي. اش معنى هذيك الان نقصو منها 1 اكبر من سي دو تساوي الفا على 2 هنا بي دو كي دو ان موانز 1 دوغري دو ليبرتي اقل او يساوي سي ان ايكال الفا سور 2. داكوغ. نروحو نشوفو l'exercice. On mesure pour 20 enfants le temps nécessaire pour la réalisation d'un grand puzzle. Les résultats observés en seconde sont les données. Calculer x bar et s prime au carré. نحسبو x bar. x bar واش هو؟ نديرو قبل لي دوني. لي دوني عندنا مكانش لي دوني ياسر عندنا 1 تساوي 20 وعندنا لي رياليزاسيون هادونا. هنا ما مدوناش اكس بار محسوب معناها حنا نحسبوه لي رياليزاسيون هادون. اكس بار القانون
واش تساوي 1/20 لا صون ديز إكس إي. هذه إي راها من 1/20. اش معناها نجمعو هذون؟ ها هي 1/20 نضرب 151 زايد هذون، نحسبوها ونلقاو النتيجة. كالكولاتريس تخرج 435. دركي نحسبو اس بريم. كيفاه رايحين نحسبو اس بريم هذه؟ نرجعو نشوفو القانون تاعها اس بريم. هنا رانا في لو كات تاع ان كوني، خاطرش علاه عندنا اكس باغ ما عندناش ان. اس بريم هذه كيفاه رايحين نحسبوها؟ اس بريم هو الاستيماتور تاع سيغما ياك، قلناها في الاستيماسيون بونكتويال، قلنا هي ان على ان موان زا لا صون. دركي باش رايحين نشدو كل اكس اي نقصو منو اكس باغ، حنا عندنا 20 رياليزاسيون. واش معناها تخرج لك 20 عملية. ماهيش منطقية شوية باه نحسبوها بهذه الطريقة. الوغ كاين طريقة واحدة أخرى اللي هي هذاك الاستيماتور في الاستيماسيون بونكتويال. نرجعو ليه. estimation ponctuelle. S prime au carré هو 1 sur 1 moins 1 S au carré. S au carré تحسبها بهذا القانون. اش معناها حنا نحسبو قبل S 1 au carré هذايا نورمال يتحسب، ابخي نجبدو S prime. alors قلنا S prime au carré هي 1 sur 1 moins 1 S1 au carré. ياك S1 au carré وش هي؟ هي 1 على 1 لا صون ديز إكس إي أو كاري ناقص إكس باغ أو كاري. واش معناها؟ نروحو نشدو هادو لي رياليزاسيون بالوحدة نديرولها أو كاري ونجمعوهم قايتين نقسموهم على ان نقصو منهم إكس باغ أو كاري نلقاو الريزولتا. واش تخرج؟ اس ان أو كاري تخرج هاكا. درك نرجعو نلقاو اس بريم أو كاري. قلنا هي ان على ان موانزة. ان على ان موانزة واش معناها؟ هي 20 على 19 فوا اس ان أو كاري هذه، ونحسبو تخرج 1200. هذه هي اس ان بريم أو كاري. خلاص جاوبنا السؤال. ابخي جاوبنا على السؤال هذا x bar ou S1 prime au carré. On suppose que le temps de réalisation est distribué normalement. اش معناها؟ هنا راها هاد لي رياليزاسيون تبعوا لا لوا نورمال. هذه طول يقولوها تاع لا لوا نورمال تشبه الدالة اف قابل للاشتقاق، معناها لازم يقولوها في ليكزارتيس. estimé par un intervalle de confiance 95% le temps moyen. le temps moyen واش معناها؟ لا موين. رايحين نخرجو حنايا الانترفال تاع لا موين. مي هنايا عندنا اس بريم او كاري ما عندناش سيغما. واش معناها سيغما؟ انكوني. واش معناها؟ رايحين نخدمو بهاد لا لوا تاع اكس بار تي
S prime c'est racine de 1. هنا راح نخدمو بلا لوا دو ستودنت كيما قبل. هنا واش راه عندنا اس بريم لقيناها، الاكس باغ لقيناها، لازم نلقاو تي. هذه تي كيف راح نلقاوها؟ قلنا ان تي ان موان 20 اكبر من تي إيكال ألفا سيغ دو. نلقاو قبل هاد الألفا سيغ دو شحال؟ قالنا دو كونفيون الانترفال دو كونفيونس 95%. 95% ماشي هي لو نيفو دو كونفيونس. اش معناها؟ معناها 1 موان ألفا هي 95%. قلنا ألفا واش تساوي؟ هي 0.05. ألفا سيغ دو هي 0.025. نرجعو للطابل كيما قبل. قبل نديرو نرجعو نكتبو العبارة زين. بي لي تي ان موان 20 دوغري دو ليبرتي 1 20 معناها تي 19. أنا لا دوغري دو ليبرتي 19 أكبر من تي يساوي 0.25. نروحو لا لوا دو ستودنت درك باش نجبدو قيمة تي. نروحو لدوغري دو ليبرتي 19. دوغري دو ليبرتي 19 هاهي وين، والألفا تساوي 0.025 معناها هاهي وين، هذه هي القيمة. 2.093. طريقة واضحة جبونس. معناها تي تساوي 2.093. نرجعو نعوضو في القانون هذا، نعوضو بإكس باغ، نعوضو بالتي الأس بريم والآن. أس بريم مش أس بريم أو كاري، معناها هاد القيمة نجذروها واش يخرج الانترفال 383. هذا الانترفال. نروحو درك للسؤال الاخر تاع اش قال estimé par un intervalle de confiance 95% l'écart type. l'écart type حاجه هو لا racine de la variance. اش معناها؟ حنا ما عندناش قانون خاص بليكار تيب، عندنا قانون تاع لا variance. اش معناها؟ نلقاو تاع الانترفال دو كونفيونس تاع لا variance قبل، ابري نجذرو الطرفين تاع هذاك الانترفال نلقاو الانترفال تاع ليكار تيب. نشوفو قبل اش من قانون راح نخدمو. عندنا اكس باغ، عندنا اس بريم او كاري. شوفوا القانون اللي فيه اس بريم او كاري وينه؟ اس بريم او كاري معناها الان انكوني. علاه عندنا اكس باغ، مادام عندنا اكس باغ معناها الان انكوني، معناها لو كا تاع ان انكوني اللي نخدمو فيها بالاس بريم او كاري. معناها راح نخدمو بهذا القانون. معناها الانترفال دو كونفيونس سيغما او كاري هو 1 موان 20 اس بريم au carré là C2 1 moins 1 S prime au carré sur C1. S prime هذه عندنا alors problème في C2 C1 راح نلقاوهم. عندنا P لي C P لي T2 à 1 moins 1 degré de liberté أكبر من C2 égale à alpha sur 2. اش معناها؟
معناها بي ليكيد ان موان ان دوغري دو ليبرتي. واش معناها ان؟ هي 20 معناها 19 لا دوغري دو ليبرتي هنايا. سي دو تساوي الفا سور دو حسبناها بغي لقيناها 0.025 ياك. نروحو دركي لا طابل هذاك، لا طابل تاع لا لوا دو كيدو. هذه هي لا طابل لا لوا دو كيدو. واش راهم كاتبين هنايا؟ كاتبين بي لي كي دو افي دوغري دو ليبرتي اكبر من كي دو ايكال الفا اكبر من. واش معناها؟ معناها هذا لا طابل هذه تخدم بالشكل هذا، بي لي كي دو اكبر من. معناها وكان في الاكزارسيس مثلا عندنا بي لي كي دو اقل من، مش راح نخلوها كيما راها، لا راح نرجعوها بي لي كي دو اكبر من بهذوك اللي لوا تاع الخصائص هذوك تاع لوا نورمال تاع باش نرجعوها من بي لي زاد اكبر من الى بي زاد اقل من هذاك. علاه؟ بيسكو لا لوا دو كيدو هنايا يخدم باكبر ماهيش باصغر، عكس لا لوا نورمال. لا لوا نورمال تخدم باقل، مي لا لوا دو كيدو ولا لوا دو ستودنت يخدموا باكبر. داكوغ. عندنا حنايا قلنا قبيل لا دوغري دو ليبرتي هي 19. هاهي وين لا دوغري دو ليبرتي. نروحو ل 19 وراها، هاي وين 19. قلنا الفا سور دو هي 0.025. الفا سور دو هي هاد القيم هذون، هذا التحتاني السطر التحتاني هما راهم كاتبين فيها الفا، بصح الالفا تاع هذا الجدول، الالفا في هذا الجدول هي الفا سور دو عندنا حنايا في التمرين. سي كلير؟ الفا في هذا الجدول هي الفا سور دو عندنا حنايا في ليكزارسيس. داكوغ. واش معناها؟ عندنا حنا 0.025 نروحو نحوسو عليها هنايا. ها هي وين 0.025 نديرو اسقاط مع 19. ها هي وين 19. واش معناها؟ هذه هي لا فالور دو سي دو. واش معناها سي دو هنا؟ واش راها تساوي؟ سي دو تساوي 32.85. نروحو دركي لا فالور تاع سي ان. سي ان واش راه عندنا؟ بي دي كي دو 19 أقل من سي ان. واش راها تساوي؟ تساوي الفا سور دو ياك. مي حنايا قلنا نخدمو بأكبر في لا لوا دو كيدو، معناها هذه لازم نرجعوها أكبر. هاد العبارة لازم نرجعوها أكبر. كيفاه نرجعوها أكبر؟ بي دي كيدو أكبر من سي ان هي ان موان، هذه قلناها في لا لوا نورمال في لا فيديو بريسيدونت، أقل من سي ان ياك. هذه بي لي كيدو أقل من سي ان هي ألفا سور دو، معناها هذه راها ان سور ألفا سور دو اللي هي 0.975. هذه هي بي لي كيدو à 19 degrés de liberté أكبر من سي ان هي 0.975. نروحو كيما قبل لا لوا دو لا تابل دو لا لوا دو كيدو، نخرجو لا فالور دو سي ان.
كيما قبيل قلنا 19 لا دوغري دو ليبرتي، مي هنايا عندنا الألفا سور 2 اللي عندنا في التمرين اللي هي الألفا في هذه لا طابل هي 0.975. معناها هنايا اش معناها؟ معناها هذه هي لا فالور دو سي 1 8.91. اش معناها؟ عندنا هنايا سي 1 8.91. نرجعوا للانترفال ونعوضوا ان موان زاب 19 الاس او كاري نعوضوها بقيمتها. يا اخي عندنا اس بريم او كاري هذه عندنا قيمتها حسبناها. سي 2 لقيناها 32.85. سي 1 لقيناها 8.91. نعوضوا باش يخرج لنا الانترفال دو كونفيونس تاع لا فاريونس 750.14 1765.68 تاع لا فاريونس. مي السؤال قالك لانترفال دو كونفيونس دو ليكار تيب. اش معناها؟ نجذرو هاد لا فالور ونجذرو هاد لا فالور. الانترفال دو كونفيونس دو ليكار تيب هو اي فوالا. جبونس هذه الحاجة التالية ان شاء الله تكونوا فهمتوا. اذا اللي عنده ان بروبليم في واش قرينا في لا فيديو بريسيدونت ولا دي زيكزارسيس ولا في التي دي ولا يقول لي عليه باش اون كا او درت ان فيديو واحده اخرى على التي دي زعما نقول الفكره تاعو ولا البروبليم تاعو. ميرسي بور votre attention. اللقطه اللي نشتوها كاع. ميرسي بور votre attention.